عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت معكم واحد الوصفة زربان خفن. المهم كتقوت القلب ومزيانه الوليدات الصغار لينا حنايا الكبار. تاكليها مع الصباح. المهم كتاخديها هي على طول الوقت. المهم في الصباح مفيدة بزاف باش كتعطيك الطاقة تخدمي النهار ديالك وانتيا في صحة جيده. على بركة الله، هنا كما كتشوفوا البنات هاد الزليفه خديت اللوز وخديت زريعه القرعه، رطبتهم في شوية الماء ليلة كاملة حتى الصباح عاد كنستعملهم. المهم هذيك الزريعه واللوز والماء كناخذهم في الصباح، كنطحنهم في Moulinex، كيعطوك الحليب ديالهم. عرفتي داك الحليب كيجي بيض صحي، يعني احسن من الحليب ديال الزنقه. كناخذ هذيك الحليبه، المهم انت بغيتي تصفيها ديري بها قهيوه، داكشي راه مفيدة بزاف للصحه. المهم انايا خديتها كامله، خليتها باللوز ديالها بالزريعه، زدت عليها البنان وشوية التمر عوض السكر. ما تاخديش السكر، خدي غير التمر والبنان، وطحنتهم في Moulinex ودرت فيهم حبوب الشيا، وكنخليها هكا حتى كتعقاد كما كتشوفي دابا. البنات عندي هنايا دانون مسوس، كناخذو حتى هو ليلة كامله، هذاك حتى هو كنفزك فيه حبوب الشيا. كما كتعرفوا حبوب الشيا راه مفيدة بزاف للصحة والطاقه. هذا حتى هو كنديرو كنرطبو ليلة كامله، كنخليه في الثلاجة والصباح كنستعملو. هنا عندي la mangue، كما كتشوفي la mangue هنايا كما كتشوفي راه عاقد. هذا طحنته بالنقيطه ديال الليمون. ما عندكش الليمون، ما موفرش ديك الساعه، غتاخدي نقيطه الماء غير شويه. كما كتشوفي كيجي عاقد. هنا عندي التوت وعندي la framboise، حتى هو كنطحنو هكا sec، ما كديري فيه لا ما لا حتى شي حاجه، حيت كيكون في الفريغو كيكون شوية مثلج، تطحنيه بوحدو. هنا عندي شوية تاع التمر مقطع والكركاع. المهم انت اللي عندك لوز ولا كركاع ولا اللي كان اللي موجود عندك. هنا عندي شوية زريعه القرعه، هنا زريعه نوار الشمس، وهنا شوية الكوك. كما كتشوفي هنا ال dessert مخلط. المهم انت اللي عندك في الدار استعمليه. انا عندي هنايا خديت شوية الدلاع. المهم حنا الشاويه كنقولوا الدلاع، نتوما واش كتقولوا الدلاع ولا الدلاع؟ لكم واسع النظر، تتشاركوني في commentaire وقولوا لي شنو على حسب المنطقه. هنا عندي الدلاع، هنا عندي المزاح، هنا خديت، المهم تاخذي اللي بغيتي. هنايا هذا عندي اناناس، وهنا عندي l'avocat كما كتشوفي. المهم انت ال dessert اللي عندك اختي في الدار اللي موجود. دابا راه الموسم ديال الفواكه، يعني راه عندنا جميع الفواكه، استافدي منها قد ما لقيتي تستافدي استافدي. دابا على بركة الله نبدا نوريكم كيفاش نقدم هادشي. هما البنات كناخذ معلقه من هاد الحليب ديال اللوز ديالي، شي 4 المعالقات هكا، كناخذهم نديرهم هما الفوقانيين، هما التحتانيين الاولين. هنايا عندي التميرات كنديرهم فوق منهم وشوية تاع الكركاع. انا اختاريت هاد الكيسان البنات حيتاش عندهم الغليق ديالهم. دابا راه كلشي موفر في السوق اللي بغيتي. المهم اختاري شي حاجة اللي كتسد باش الا بغيتي توجديها هكا بالليل للوليدات ولا اللي كنتي تكوني غادا للخدمة كتسديها وكيبقى داكشي محافظ على الطراوه ديالو وما كيطرى ليه حتى شي حاجه. كناخذ هنايا la mangue، كما كتشوفي راه كيجي عاقد. دابا البنات كناخذ الدانون ديالي، هاد الدانون مسوس مع حبوب الشيا، حتى هو كنضيفو فوق la mangue باش كيبانوا لك الطبقات، كيبان لك الديكور زوين هكا. ودابا البنات كناخذ la framboise والتوت ديالي، حتى هما ما دايرة فيهم حبوب الشيا، كلشي مستعملة فيهم حبوب الشيا، كتجي مفيدة هكا. انا البنات ملي درت la framboise ديالي والتوت، دابا كناخذ العقدة عاوتاني اللي درت هذيك ديال اللوز وزريعه القرعه. شي كيفاش كتجي خاطره. ثاني كندير واحد جوج معالق ولا ثلاثه، المهم طبيقه باش كيبان لك الكاس هكا كيشهي، طبقات والالوان زاهيه. ايوا دابا وصلنا لمرحلة ال dessert. كما كتشوفي تاخدي شوية الاناناس، المهم نتيا اللي عندك، ها شوية هنا شوية تاع الدلاح ولا الدلاع، المهم على حساب نتوما شنو كتقولوا. هنا شوية تاع المزاح هكا وشوية l'avocat. نتوما البنات كتشوفوا الكاس ديالي واجد هكا. انا زدت شوية التمر هنايا وشوية الكركاع. كناخذوا شوية حبيبات زريعه القرعه، كنديروا الديكور من الفوق، شوية زريعه نوار الشمس. هكا. وهنا عندي شوية الكوك. الكوك كتاخديه كدردريه من الفوق هكا باش كيجيك المنيضر زوين. ها نتوما البنات، الثلج كيطيح من الفوق. هاد الكويس وهاد ال dessert راه صحي بزاف بزاف بزاف، جربيه وردي عليا الخبار. صحي لمالين الرياضة والدراري الصغار، لينا حنايا اللي كنخدموا كنضربوا تماره. يعني كتاخدي هاد الكويس في الصباح راه كتاخدي الطاقه، كيشد لك النهار كامل. ايوا هنا البنات، هانتوما كتشوفوا، شوفوا الديكور، شوفوا الالوان، تبارك الله وصلى على النبي. هانتوما كويس كيقوت القلب، ما تقولوش راني كنساكم من الفوائد ومن الحاجة اللي صحيه. هاد الكويس راه صحي، الطاقة نهار كامل ان شاء الله. ايوا بالصحة والراحه، وما تنساونيش من les likes ومن abonner، وفي شي commentaire قولوا لي بعدا الراي ديالكم فيه، عاد تشكروني.